نحذر الجوزاء بشكل خاص. مثلا الجوزاء لانه المريخ حكينا كل 40 45 يوم بينتقل من برج لبرج. السنة هاي استثنائيا من نهاية شهر 8 لاخر السنة حيكون في الجوزاء، وحيبلش تراجع من نهاية شهر 10، يعني 11 و12 حيكون تراجع. فبننصح الجوزاء بكل هدوء بكل سلاسة، ما في تسرع.